السلام عليكم. كما كتشوفوا معنا اليوم معنا واحد collection زوينة ديال القفطان والتكشيطه، اخر ما كاين، اخر موديلات 2024 ان شاء الله يا ربي. وحنا على ابواب عيد الاضحى. هذه الطرز الرباطي كريب، كذلك هذه الخروج هذا زوين، هاد الازرق حتى هي زوينه. الطرز الرباطي كل موديل واحد، هذا الوان مختلفة. الكاشيري هذا حتى هو ناضي، سفيفة صقلي حر، اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، مدينة فاس. هادي موديلات ديال التليجه مبرة، هادي تليجة مبرة، هذا موديل اخر تليجة مبرة. كما كتعرفوا تليجة مبرة غنية عن التعريف بشتى انواعها، كاينه ديال الموزونه، كاينه ديال اللي فيها العقيق، اللي قلبتو عليه كاين جميع الانواع ديال الموديلات ديال التليجة مبرة. هذه اللي بالعقيق، اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة مرحبا به.